مرحبا. مرحبا. اليوم شو اليوم؟ رجعنا تحدي جديد وفيديو جديد. طيب هلا رح نسأل أسئلة ومين بيجاوب هو بيكون شاطر وإله جائزة. okay. يلي بيعرف كل الحيوانات شو بتعمل هو الذكي. جاهزين؟ جاهزين. تمام. طولي عادي مزبوط. طيب أول شي رح أسأل آيلا. آيلا، شو أسرع حيوان؟ أرنب. أرنب؟ ايه okay، إنه هو أسرع من غيره. طيب شو حيوان بطيء؟ سلحفاة. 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 توبي، قولي لي حيوان بيسبح بالمي. سمكة. سمكة، برافو. طب okay طالب، قولي لي أي الحيوان بيعطينا بيضة؟ دجاجة. دجاجة، صح. لا آيلا ما تقولي لها، هي بتعرف. طيب مين بيعطينا لحم وصوف؟ قوي صوتك. خيال. okay. طيب مين بيعطينا حليب توبي؟ بقرة. آيلا، آيلا قولي لي حيوان طويل. أسد. لا. زرافة. زرافة. طيب حيوان بيتعربش. قرد. شو هو؟ قرد. قرد، okay. طيب اعطيني حيوان بيسبح بالمي غير السمكة. قرد. قرش، كمان. ضفدع. ضفدع مائي، okay. اخطبوط. اخطبوط. سلحفاة. سلحفاة المائية، برافو. طيب آيلا، شو كمان بيسبح بالبحر؟ نجم البحر. نجمة البحر، برافو عليكي. طيب شو كمان؟ هلا بدنا نسأل توبي. يلا. طيب اعطيني قولي لي فواكه لونها اصفر. فواكه. شو هي؟ لونها اصفر؟ موزة أصفر. موزة اصفر. طيب لونها اخضر. فلفلة. فلفلة. تفاح أخضر. والله برافو عليكي طالبة. تفاح أخضر. وتفاح اخضر، برافو. طيب اعطيني فواكه لونها احمر طالبة. خيار. okay. لونها احمر طالب. فواكه. بندورة. فواكه مو خضرة. شو انتي بتحبي تاكلي انتي وآيلا اكثر شي؟ بندورة. غير البندورة. فراولة. فراولة. فراولة، برافو عليكم. بندورة. وبندورة خضار. بندورة خضار. طيب هلا اعطيني خضار لونه اخضر green. نعناع. نعناع. وشو كمان طالب؟ ولا باللون الأخضر. ايه شو هو؟ تفاح. تفاح اخضر. غير؟ بقدونس. بقدونس. ورق دوالي. ورق دوالي. ورق دوالي اخضر، برافو. هي الورق دوالي، مزبوط. ورق عنب. ورق دوالي. شوف العنب. طيب شو رأيك تعطيني فواكه لونها احمر او موف؟ احمر وموف. شو هو؟ آيلا. بندورة. لا لا، فواكه آيلا عنا منه بجنينة. فواكه ليمون. لونه موف. شو؟ توت. توت. كمان تعي نورجيهم التوت. زهر. اعطيني وحدة. شوف التوت. برافو. توت أحمر. توت أحمر. لحظة البنات بدهم توت. يا الله شوفوا شو طيبة. بدي الزهري. وأنا بدي الزهري. زهري. بدي الزهري. الزهري بتكون مو مستوية، هي بتكون مستوية أكتر. هنك هنك. أنا هي كبيرة. ده غسل. خي توبي. يا صغيرة. تعالوا شوفوا مين اللي له أكبر. حلوين ما شاء الله. لك لونهم بلشوا هدول يصيروا. انه يكون احمر ناطق. لا. صحة. توبي، شو عم تاكلي؟ خلصتها. آيلا، شو أول آية بالقرآن الكريم؟ سورة فاتحة. الفاتحة، حافظتيها؟ يلا قولي لهم إياها. هلا دور توبي. توبي. توبي، شو هن الحيوانات الصغار اللي بيجوا ملونين، أصفر وأحمر وزهري وأزرق ومو؟ سوس. سوس، برافو عليكي، شاطرة. زقفي لها آيلا لتوبي. وهي أحلى زفة لتوبي كبيرة. okay. لا. من هون. آيلا دورك. لا، دور آيلا. آيلا، شي بنشربه بالصيف وبيكون بقلبه تلج وبيجي ملون. سهل، سلاج. سهل، سلاج، برافو عليكي. طيب. yes. شاطرة توبي. يا توبي دورك. طوليب دورك، شو بتاكلي انتي بالصيف؟ بوزة. شي طيب وبارد. ice. ice cream. ice cream. طوليبو، شو هو الحيوان اللي بنط؟ كسر. شو هو طوليب؟ أنا. أرنب، برافو عليكي. طيب، شو هو الحيوان اللي بياكل عظم؟ كلب. كلب. برافو. طيب. دور. في حيوان بنقله زقزوق العنب، شو هو؟ شو؟ هلا كان في بالأول طائر بيودي رسالة بتمه من بلد لبلد، شو كان اسمه؟ الجزار الطائر. الحمام الزاجل، برافو عليكي شاطرة. في شي عنده كتير رجلين وكتير ايدين وكتير كتير عنده اعضاء، شو هو؟ 44. برافو عليكي. 44. ام 44. ليك. طيب، في حيوان لونه احمر ومنقط ابيض، شو منقله؟ ده؟ ضفدع. لا، انتي بتعرفي شو لونه؟ احمر ومنقط ابيض. داسوقة. داسوقة او خنفسة، صح؟ هي إلها اسمين، هي إلها اسمين، داسوقة وخنفسة. يا جايز أنا عادي. إيه. تولي تعالي تعالي نسألك ليه زعلتي؟ أنا بحبه. هلا قولي لي حيوان ضخم شو ممكن يكون؟ فيل. فيل أو أسد. دب. دب. الدب كمان ضخم. دب الباندا. دب الباندا، برافو عليكي، فزتي. ده آيلا شاطرة عن جد، جاوبتي على كل الأسئلة، كتير برافو. طيب، إذا بدنا نفيق الصبح ونشرب مشروب بصحصح، شو بنشرب؟ غير القهوة، غير الشاي؟ حليب. غير الحليب. هلا انتو بتشربوا حليب لانكم اطفال. ميلو. بس ايه، وميلو وكمان اكتر شي انا بحبه. يلا شو كمان؟ فكري منيح. غير القهوة، قلنا قهوة. غير الميلو شي بيصحصح كتير. اي. ice coffee. ice coffee، برافو عليكي. طيب شو كمان؟ ايه، هلا السؤال اللي بعده، اعطوني حيوان بيتألف من 3 أحرف، اسمه من 3 أحرف. قرد ونمر وأسد. برافو عليكي آيلا. أسد. برافو، كتير شاطرين، برافو. طيب لما بينزل المطر شو بنقول؟ شو دعاء نزول المطر؟ شو؟ اللهم صيبا، اللهم صيبا نافعا. اللهم صيبا نافعا، مزبوط، برافو آيلا. طيب هلا لما بتخلصي اكل شو دعاء لما بنخلص من الاكل وبنقوله؟ الحمد لله. لا توبي، بس آيلا بتعرف، انتي اسكتي. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. مسلمين. برافو عليك يا آيلا. وهيك بنكون خلصنا الفيديو. إن شاء الله يكون حبيتوا الفيديو. حبيتوا الفيديو حطوا لنا like و share وما تنسوا تفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل فيديوهاتنا.